يا اللهم يا حي ويا قيوم، ويا بديع السماوات والأرض، يا مالك الملك، يا ذا الجلال والإكرام، نسألك اللهم أن تحيي قلوبنا وسمعنا وأبصارنا، أن تحيي قلوبنا وسمعنا وأبصارنا بنور معرفتك يا سبحانك، ما عبدناك حق عبادتك يا معبود، سبحانك ما قصدناك حق فقصدك يا مقصود، سبحانك ما مجدناك حق تمجيدك يا موجود، سبحانك ما حمدناك حق حمدك يا محمود، سبحانك ما شكرناك حق شكرك يا مشكور، سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك يا مذكور، سبحانك ما وصفناك حق وصفك يا سبحانك ما عرفناك حق معرفتك يا معروف، سبحانك ما قدسناك حق تقديسك يا قدوس، سبحانك ما سبحناك حق تسبيحك يا سبحان الله الأبدي الأبد،
سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عماد. سبحان الله الذي بسط الأرض على ماء سبحان الله الذي خلق الخلائق أحصاهم عددا. سبحان الله الذي خلق الخلائق أحصاهم عددا. سبحان الله الذي قسم الأرزاق ولم ينس أحدا. سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحان الله الذي خلق الخلائق وأحصاهم عددا. سبحان الله الذي قسم الأرزاق ولم ينس أحدا. سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحان الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. جل جلال الله فاضت الأعين والدمع هما الجسم يعاني السقما. فاضت الأعين والدمع هما وغدا الجسم يعاني السقما. فقصدناك إلها حكما. فقصدناك إلها حكما يا لطيف الصنع يا من كلما يا من كلما دام الأمر جلا ما دام.
لم أجد غيرك ربا واقيا. لا فاغث واروي فؤادا صاديا يا غياث المستغيثين ويا ويا ماضي الأمر إذا ما حكما. فبجاه الرسل اغفر ذنبنا فبجاه الرسل اغفر ذنبنا وبأهل الذكر نور قلبنا. وبطه المصطفى محبوبنا وبطه المصطفى محبوبنا فرج الكرب الذي حل بنا. فرج الكرب الذي حل بنا فذنوبي كثرت وخيبتي فذنوبي كثرت وخيبتي وعيوبي فأنلني العفو واغفر زلتي واستجب لي يا إلهي دعوتي. واستجب لي